السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي سولوني على الطريقة ديال الحوته معمره في الفران، فغنشارك معكم الطريقة. عندي هنايا شعرية صينية اللي رطبتها في الماء من قبل. بالنسبة للتوابل، بابريكا، فلفل اسود ولا الابزار، كمون، ملح، توابل ديال السمك، وربعه ديال الفصوص ديال الثوم. نزيدو عليهم قطع ديال الليمون مصير وبقدونس المفروم. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغنخلط هاد الحشوه جيدا مع بعض. ناخذ حوته اللي تكون متوسطه في الحجم، اي نوعية تكون متوفرة عندكم. فتحتها من جهة واحدة وغادي نبدا نعمرها بالحشوه اللي حضرت من قبل. نغطيوها بورق الطبخ وورق الالومنيوم جيدا، وندخلوها للفرن اللي يكون ساخن من قبل، عافية تكون مجهده من الاعلى والاسفل، لمدة ديال نصف ساعه. الصلصه اللي غنرافقوها مع الحوته، عندي هنايا صلصه ديال الطماطم جاهزة من قبل، ممكن تعوضوها ب4 ديال الحبات ديال الطماطم محكوكين. غنضيف عليهم.